باش نعمل tarte حلوة البنات، باش نعملها بال fraise. حطيت البنات 200 غرام فرينة، عليهم 100 غرام زبدة. تويكا باش نبسسهم ونزيدهم شوية ماء ويتلموا مع بعضهم، متفاهمين؟ هكاكا تجي. نحضروا ال pâte ال brisée قبل، ومن بعديك نقول لكم الكريمة كيفاش نعملها. وعندي كعبات fraise كيف كيف هذوكا، من بعديك باش نزينوهم. حاسيلو البنات، خلينا نخلط، نبسس الزبدة ونرجع لكم. البنات، منيش نعمل ملح راهو في ال pâte. هاي البنات، بسست الفرينة والزبدة مع بعضهم. تويكا باش نحط شوية ماء ومن بعديك شوية تونة ماء باش تتلم العجينة. هذه البنات أحسن طريقة عندي بالنسبة لل tarte، ديما نعملها سواء مالحة ولا حلوة. نصبو شوية ماء، نرجع لكم البنات. هاوكا شوية ماء صبيت، نخلطو العجينة حتى تتلم كلها. هاي البنات، لميتها بالماء كيما هكايا حتى ترجع لكم كل عجينة الصابلي بالضبط. هذه نخليها البنات على جنب، وبعد نحضروا الكريمة البنات. هذه نطيبوها قبل، نسيت انا دخلت نعمل واحدة مالحة. هذه البنات نحطها في ال moule، نحطها في ال four، وبعدين نطيبوا الكريمة البنات. هاني حطيتها في ال moule، حطيتها في ال moule البنات، حطيتها في ال moule، عملت لها الفرشيطة هكايا، ندخلها في ال four. بنات، عملت باكو ونص كريمة sachet. هاي الكريمة هذيا باكو ونص، وحطيت سكر كالعادة. تويكا باش نصبو الحليب، اما باش نعملها عاقدة الكريمة البنات. هاني حطيت نطيب الكريمة تويكا، حطيت العجينة في ال four، ça y est. نطيبو الكريمة عاقدة هكايا البنات، وبعد نخليها، نحطها في صحفة، نحيها من الكسرونة، نحطها في صحفة ونخليها تبرد، وبعديك نزيدها شوية زبدة ونعاود نركضها بالركاضة مرة أخرى. معناتها عبارة البنات نعمل crème mousseline هكاكا باش تبدا معناتها كي باش tarte هي حلوة، معناتها في الكريمة اللي باش نعملها تجي هكا ذايبة يعني بالزبدة، فهمتوني كيفاش؟ تبدا فيها الزبدة، الكريمة تطرى، ما تبداش عاقدة. لازم تحطوا فيها الزبدة باش تبدا هكا كيما ال crème mousseline. حاسيلو خلينا نكمل نخلط كيف كيف. ما صبيتش برشا حليب البنات، نستنى فيها حتى تعقد ونبدا نتبع بشوية بشوية. معناتها البنات، قلت لكم راهو اعملوا crème mousseline وزبده ودرا شنيا، لا، ما انا غالطه البنات. طيبوا الكريمة العادية متاعكم، ما تعملولهاش زبده، تبدا هكايا سخونة تصبوها على ال tarte. معناتها كي باش طيبوا ال tarte تستناو، معناتها تعملوا ال tarte والكريمه مع بعضهم، متفاهمين؟ انا غالطه، معناتها قلت نعمل زبدة وكذا، انا غالطه البنات. ها هيا البنات، ال tarte ça y est، c'est bon، طابت، تبدا هكايا. باهي، تويكا باش نصبوا الكريمة سخونة البنات على ال tarte، تبدا سخونه، متفاهمين؟ هيا البنات، صبيت الكريمة. باش نقولكم على حاجة زاده البنات، عملت زوز ساشيات كريمة مش sachet ونص. قلت لكم على باكو ونص، ما عملتش باكو ونص، عملت زوز ساشيات البنات باش تجيني هكا مليانة ال tarte، مش ماهيش فارغه، معناتها ما تجيكش فارغه. وما تعملوش الزبدة البنات، متفاهمين؟ هكا وضحت لكم. بالنسبة للكريمه زوز ساشيات، وعندك ما تعملش الزبدة في الكريمه. هاي شفتوها كيفاش تبدا هكايا، نبسطها هكا شوية، نخليها تبرد. وعندي كعبات fraise البنات باش نغسلهم ونقصهم ونحطهم. سهلة راه، ما فيها حتى شي. معناتها البنات، عملتها ça y est بال fraise كيما هكايا، كيما قلت لكم، فرشت، صبيت الكريمة سخونة هكاكا، خليتها تبرد شوية، بعديك هكا قصيت الكعبات ال fraise متاعي، تجي تهبل. تخليها تبرد البنات، وبعديك نقصها مرسوات وتنوريه لكم كيفاش. جربوها. وتنجموا البنات كان عندكم nappage هذاك، فما فاجة اسمها كليلق، هذاك هو البنات كيما العسل اسمه nappage، تحطوا هكا من فوق، فوق ال fraise، يكمل يعطيك اللقة طيارة. جربوها.